خلينا ماشي بقول ابوك على ماني متجوزك هذيك 3 مرات في حياتي كلياتها، بس كيف صرت اسعاف. والمره الاولى كانت اخطر مره، كان اسمه حسني. شايفين ايش قاعد يصير؟ ابن عمي صار معي زايده، فتسعرانين على الاسعاف او مش عارف ايش فيه معي بالضبط، لكن مش قادر يقوم، معاه مغص قوي ومش عارف ايش صار معاه من الصبح، فتو شد عليه فهرانين على الاسعاف. بدنا نروح نشوف، نروح مستشفى ونشوف ان شاء الله ربنا يفرجها ويكون بس اشي بسيط وربنا يستر يا رب. اسعاف واحنا رايحين، الله يا رب يجيب لنا بالخير يا رب. اخر مره دخلت الاسعاف، اول ما تيجي اسعاف يلا ان شاء الله اخر مره. يا مستشفى وهي كذا قلنا تذكرة. راح قسم الطوارئ الباطني وانا على قسم الاطفال. حاليا مسكينة معك وجعان. خلينا ماشي بقول ابوك على ماما ماني متجوزك هذيك. طلع ما فيش حاجة وهاي مروحين، احنا جيتها عند الاقصى. علي الضمان يا اخوان، ريحة المجاري هنا بتكتو كتري. شوفوا القضية هنا صرنا ساعة في طريق. ايش بخفف علينا وخف علينا نروح المستشفى. اول شيء سواقين عملتهم حلوة، ثاني شيء والله الدكاترة غادي بسيطين ومعاملتهم حلوة. يعني اول ما مرقنا على طول اخذنا الدكتور المسعف ودانا للدكاترة، والدكاترة من دكتور لدكتور هدونا، والدكتور نفسه الفحص ما شاء الله عليه يعني بتفهم بتكلم وطبيعي جدا، ما فيش تسرع لا، وفحص الحالة كليات وش منيح والله العظيم. الدكتور دكاترة ما شاء الله عليهم، وحتى السواقين اليوم يعني ربنا هديهم وبتفهموا وكل شيء تمام، فايش منيح اليوم. قبل الفيديو هذا حيكون طويل شوية لانه شرحت لكم ايش صار معي في اصعب موقف صار معي في حياتي. فاذا عجبكم الفيديو هذا فممكن نعمل سلسله كامله، لانه خبط حادث حوالي مرتين ثلاثه، فممكن اعمل لكم فيديو ثاني عنه، فاكتبوا لي تحت في التعليقات. وطبعا يا اخوان ما تنسوش لايك واشتراك زيكم، وخليكم مع الفيديو وشاهدوا لي النهايه، لانه حتعرفوا اشياء صارت لي لاول مره وحتموتوا ضحك من ورا الفيديو هذا. خليكم مع الفيديو، سلام. لما خلصت الفيديو 3 مرات في حياتي كلياتها، بس كيف صرت اسعاف. والمره الاولى كانت اخطر مره، كان اسمه حسني. المرة الثانية كانت عمتي، هذه المرة الثالثة. المرة الثالثة طبعا انتم حتشوفوها، لكن حخلي المرة الأولى للنهاية وراح احكي لكم ايش صار معي. ونصيح مني شاهدوا الفيديو بالكامل مشان خاطر تعرفوا ايش صار معي. كان تقريبا عمري 14 سنة، ويوميتها تقريبا يعني لو شوية كان انتم ما شفتنيش اليوم، وكان وضعي كثير صعب. فخليكم مع الفيديو وشوفوا ايش صار معي بالكامل. هون ايش صار معي بالضبط. هذه المرة الثالثة اللي هي بالفيديو هذه انتم شفتوها، لما رحت وديت ابن عم الدكتور. هذا طبيعي جدا، كنا عند قريبنا كان في عندهم ابن مصاب، فرحنا لهم واسناهم. واحد جاي من عمي ابن عمي برن بيقول لي خليل بسرعه بنروح نودي اخوي المستشفى، احتمال يكون معاه زايده. فقلت خلص مباشره من اول ما عرفت انه معاه زايده، رحت لبست ظبطت اموري واخذت شحن معايا وقلت خلص نروح المستشفى. رحنا الاسعاف، قعدت الاسعاف وكانت الامور طبيعيه وكل شيء طبيعي جدا، ما صار حاجه. وبسبب انه الطريق كان فيه زحمه يعني ما سمعتش الاسعاف، يعني متعود عليها لان 3 مرات ركبت فيها. ابن عمي كان اول مره ركب فيها، فداخ ما استوعبش، داخ الاسعاف سريع بشكل كبير، فداخ الموضوع هذا. فقلت له انا متعود، لانه اول مره انا كنت راكب فيها مش دخلت حسيت عليه هيك قاعد الف. فالحمد لله رب العالمين رحنا مستشفى ولقى عنده دكتور في شيء التهاب خفيفه بالبول، والحمد لله رب العالمين ما فيش فيه حاجه. هو اللي خوفني بالضبط انه كان هو كان ماشي يا اخوان، وانت عارفين احنا بنوصف البحر، ففي 3 كلاب لاقيينه يحرم لف المنطقه كلها، طلعت باقي على الدار والكلاب قاعد تضحك وراه. هذا خاف. احنا قلنا يمكن بديت على خوفها، بس بعدين طلع يخاف يكون معه زايده فوديناه المستشفى. الحمد لله 40 لقيت ما فيش فيه حاجه. حقيقة المره الثانيه يا اخوان كانت تقريبا من اصعب مره، ولكن هي انا المره الاولى عشان صرت معي فبدي احكي لكم اياها. فالمره الثانيه يا اخوان كنا قاعدين تقريبا هيك في امان الله، قاعدين في حاجه يا اخوان طبيعي جدا. تقريبا 1:30 2 في الليل، كنت صاحي انا واخويا، ولا جاي ابن عمي بيزعق علينا خليل احمد. قلنا الله يستر، رن علينا كمان. قلنا له شيء؟ قال تعال بسرعه، هي عمتي بعيد عنا 15 متر. قال عمة ابوي عاد هي، قال وضعها صعب كثير وتعال شوفوها. انا زي الاهبل رجلي تحت بطلع، قاعد اشوف ايش صار حاجه ايش مالها. لقيتها بدايه نزاع، يعني كانها قاعده تنازع، كانها قاعده تودع، ومعها دق نفس ومش قادره تتنفس نهائي، وفركوا لها على ظهرها وهي
وضع كان خطير بشكل يعني مش طبيعي. لحظه يا اخوان اجي شهقه 3 شهقات وانا قلت لهم خلاص طفت. بدأت نعمل هيك واقيس نبضها وشيء زي هيك، وعمت بدأت اخبط، ما فيش رد، ما فيش رد نهائيا. وقلت وهذا لحظه عملت هيك يعني، قلت له قصه، قلت لهم خلاص يعني توفت. فاشي كان موقف كثير صعب انه انا اكون حاط ايدي على حد ويتوفى قدامي. في كثير ناس انقذوا كانوا استشهدوا نشيلهم، لكن هذا عشان عمته قريب مني فالحمد لله ما فيش سؤال، وهي اتنفست من اول جديد، رجع نفس لها والحمد لله رب العالمين يعني. آلة الإسعاف تقريبا ساعة التليفون اللي رن على الإسعاف، آلة الإسعاف صحيح طورت شوية، وآلة الإسعاف بسرعة وأخذناها. يوميتها كانت الإسعاف سرعتها جنونية، لأنه كان وضعها صحيح صعب شوية، وكانت يعني فيها شوية كنت متخيلين إنه يعني الله يعني الحمد لله رب حفظها. فطلعت أنا وعمي وأخويا وعمتي اللي كانت مصابة، فرحنا بسرعة رحنا مستشفى ناصر. والإسعاف كانت كثير سريعة. فطبعا الإخوان أنتم عارفين مش متعود يعني يركب إسعاف بدوخ، بصير مع دوخة وكثير ليش إنه الإسعاف سريعة. فعمتي صفرت وعمتي كانت تنام يعني، زاد وضعها سوء شويه. والحمد لله كان في برضه المسعف قاعد ورا برضه بيساعد فيها وبيساعد انه يعني بيشوف ايش صار عندها اعراض في حاجه. والحمد لله رب وصلنا مستشفى ناصر. ويوميتها كان وضع كثير صعب، خاصه في منطقه شارع جلال، منطقه خان يونس، كان وضع كثير صعب يعني، لدرجه انه لو بديش احرق عليكم القصه خليني اقول لكم ايش صار مع عمتي بعدين اقول لكم ايش صار. فلقيت اخوان في امان الله قاعدين، رحنا على طول اجت النقاله اخذناها ودخلناها جوا، مرقناها جوا. واجوا دكاتره جزاهم الله خير، في منهم دكاتره اجانب قاعدوا يشوفوا حالتها وكل شيء تمام. كان في عندها اللهم لا اذكر رفع بالقلب، المهم كان في عندها شيء. والحمد لله رب العالمين صورناها صورتين، الحمد لله رب العالمين طلع عندها شويه التهابات ومش عارف في عندها ايش في الصدر، ضيق نفس وشيء مش عارف ايش اللي عندها بالضبط. والحمد لله انقذناها، والحمد لله يعني طلع صحتها بخير الحمد لله. بيتناها تقريبا الساعه 6 7 الصبح، طلعنا ودينا على الدار. لكن ايش صار معنا في ضمن الموقف هذا لما احنا رحنا ان نشوف عمتي وايش صار معنا بالضبط. حكيت اخوان احنا لسه دوب مرقنا المستشفى ولا طيران الكواد كابتر ما بعرفوها. هي طائره انتحاريه بتضرب يعني، احيانا بتضرب قنابل واحيانا بتطخ. وهي معروفه طائره انتحاريه يعني ممكن تنقض على هدف مباشر او تنفذ الهدف مباشر. لقيت واحنا قاعدين في المستشفى صار في طخ فظيع يا اخوان، طخ قوي. احنا خفنا اول مره يعني احنا نيجي على المستشفى وكل مره زي هيك. فتعددت الاقاويل، في منهم قال انه قوه خاصه عند عمار الجاسر، في قوه خاصه لمستشفى ناصر. واحنا قلنا يا حبيب الله يصبر علينا مش هنطلع اليوم المستشفى نهائيا. الوضع صراحه زاد خوف زاد سوء. لما كان في مدرسه على جبالنا مباشره صار فيها مدرسه على جبالنا، كان في وابنها وولد صغير نايمين. قالت طارق كوت كابتر رشت الصف اللي قاعدين فيه يعني طخت عليه. الام حرام اجى طلق براسها، وابنها اللي قاعد جنبيها اجى طلق في ايده. الاشي لما انا شفته ازغاي والناس قاعده تجري ورا بعض وانقذتهم. الام طبعا استشهدت مباشره على اثر الطلق اللي اجى في راسها، مباشره استشهدت. وابنها يا حرام وضعه كان مأساوي يعني، طلق جاي في ايده او بكتفه، وامه متوفيه. فزي ما بيقولوا زيت الطينه بله، وضعهم كان صعب صراحه. وانا بحكي الله يعينهم على اللي صار، والله يعينهم صراحه. شيء يعني مش طبيعي الموقف اللي شفته يوميتها. حتى اني اذكر انه انا صورت لكم الفيديو هذا في قناه اليوتيوب. اذا شفته، اذا تذكرت اي فيديو حاحط لكم اياه بالوصف وعلامه الاي، فروح شاهدوه حتعرفوا ايش صار معنا. وشيء صراحه كان كثير صعب. فيا اخوان فيش ثواني ولا برضه صار طخ. الطخ كان على المستشفى، ضربوا طخوا لمضه في المستشفى، فهو كشاف اناره وطخوا على باب المستشفى، حتى لدرجه انه كنا نروح نشرب قهوه او نشتري حاجه نشربها او نشتري اي حاجه ما قدرناش لانه كان في طخ برا. الا على الاخر شيء لما رحنا خف الطخ ورحنا على الكركين شربنا حاجه. فقبل شويه كمان صار طخ ولا كمان اصابات، فكان وضعي متى صعب. طيب هل لقيتوا نحكي اللي صار اللي صار معي انا؟ في كم طلب تطلبوا منكم قبل ما احكي لكم ايش صار معي انا؟ اسمعوا مالكم علي انتوا اليوم يعني من اليوتيوب، وانتوا في حاجه غلط انتوا بتسوونها فيها صراحه، مش عارف السبب. انا مزعلكم مش عارف مسوي مش عارف. فيكون تطلبوا كل شيء واحد، اخوان وين الاشتراكات وين اللايكات وين المشاركه؟ في اشي درست على اليوتيوب، تواصلت مع اليوتيوب امبارح، فبيحكي لي يا خليل انت عندك في ناس بتشاهد الفيديو وبتشاهد فيديو كامل ومده المشاهده عندك ممتازه، بس بقول هذا الشيء مش كافي. قلت له يا عم ايش اسوي انا ايش اسوي؟ طب انت اعطيني حل ان انا اسويه، انه انا اقدر ان اقوي القناه واقدر اني يعني اخلي الناس يعني اخلي القناه تطلع بزياده. قال لي اشياء بسيطه، قال لي اهم شيء من اول ما يدخل الفيديو يعملوا لايك. اهم شيء قال لي اللايك، وانك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس، لانه اذا انت عملت لايك واشتركت في القناه وفعلت زر الجرس بيعرف اليوتيوب انه انت حتحضر فيديوهات ثانيه، واني انا خليكم تضلكم على المنصه. طبعا اذا انت شاهدت الفيديو هذا وطفيت الجوال وبطلت تحضر، اليوتيوب بيقول انه انت السبب، انت خليت الناس تطلع من المنصه وبيعاقبني بعاقب الفيديو وبخلي الفيديو نايم. فلما تيجي انت تشاهد الفيديو هذا ممكن اعطيك انا فيديو بالنهايه بتضغط عليه شاهد الفيديو اللي وراه بعديها خلاص مش مشكله. اهم شيء انه انت من اول ما تشاهد الفيديو هذا ما تطلعش منصه اليوتيوب
تنزل فيديو مباشر يقول انت خليته يطلع المشاهد المنصه. ليش؟ لانه يقول لك انه انا بدي المشاهد يضلوا اكثر وقت على المنصه مشان خاطر الفيديوهات ترسل. فالمهم يا اخوان، اذا امكن اللايك يا اخوان، اعملوا لايك مباشره، والتعليقات تعليق تكون طويل. واهم شيء يا اخوان، في كثير ناس بتقول منكم بتدعي لي، في كثير ناس بتدعي لاهلنا في غزه، في كثير ناس بدعوا لي وبيقفوا معي في كل حاجه. لكن بدي اطلب منكم حاجه واحده خاصه بالفيديو هذا. الفيديو هذا خاصه بدي الفيديو يكون عباره عن اسئله من داخل الفيديو نفسه، سؤال من داخل الفيديو نفسه، اي حاجه، بس اهم شيء اسئله. اهم شيء يكون اجاباتكم اسئله صار في غزه، اي شيء اسئله، ويكون التعليقات طويله شويه مشان انا ارد عليكم واليوتيوب يعرف انه في حياه بالفيديو. والاهم من هذا كمان انكم تشاركوا الفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي. لما اليوتيوب يقول لك اذا اجى مشاهد شارك الفيديو لصاحبه وصاحبه شاهد الفيديو، فبيعرف انه في ناس عجبهم الفيديو فالفيديو بيطلع. فاذا يا اخوان اللايك والمشاركه والتعليق العزيز ظريف زيكم كثير بفيدني. دعمكم المادي يا اخوان، طبعا انتم عارفين الدعم المادي في اخر اوقات خف كثير بسبب مشاهداتي القليله وبسبب انه كان في عليه شويه تقييدات. فمشان خاطر هيك يا اخوان بدي اطلب منكم حاجه واحده، وخاصه انه انا بحاول اعمل لكم محتوى جديد، فمشان هيك بدي اطلب منكم يا اخوان حاجه واحده، ادعموني يا اخوان قد ما بتقدروا. دعم مادي كثير بفيدني. في كثير طرق لقيت صارت جديده متاحه عندي. في عندكم اخوان طريقه باينس العملات الرقميه اس تي ار سي 20. في عندكم ميزه علامه الدولار في القناه نفسها، ميزه شكرا كثير بتفيدني. سوبر سانكس، في عندكم بريد جزائري، باي بال، في لقيتكم صار كل شيء متاح. فاللي حابب يدعمني يا اخوان تقدر تدعموني عن طريق اليوتيوب مباشره، اخوان تدعموني عن طريق الفيديو مباشره عن طريق ميزه سوبر سانكس او شكرا. بتضغط عليها جنب زر المشاركه او التعليق، تقدر تضغط عليها بتختار المبلغ اللي تحب تدعمني فيه، بتضغط ارسال، بتظهر تعرف في التعليقات وعلى الشاشه، وهذا الشيء بيفيدني كثير. وهي باركود باينس حابين تدعموني عن طريقه فكثير بتفيدوني. واللي حابب يتواصل معي هون على رقم الواتساب، هي رقم الواتساب خليل عبد الله، وهي رقم الواتساب تتواصل معي مباشره وبرد عليك مباشره. اللي حابب يدعمني عن طريق اي منصه ثانيه، والله يا اخواني كثير بتفيدوني، وهذا الشيء بيشجعني ان استمر في المحتوى اكثر واكثر. فانا طولت عليكم كثير فاعذروني. طيب يا اخوان، حكيت يا اخوان انا بدي احكي لكم ايش صار معي بالضبط وكيف انا انسبت ودمرت الاسعاف. كانت لاول مره بحياتي، فطبعا انا عامل هذا الشيء لانه الشيء كان مستفز يوميتها وبقول يا رب ما تنعاد. طيب اخوان ايش صار معي بكل بساطه وبكل تفصيل. حكيت انا اخوان كان عمري تقريبا قلت لكم 14 سنه، فلقيت بعرف ان ابويا كان بده يروح يشتري سياره. فلقيت لما على اساس ان ابوي بده يشتري السياره وشيء كل شيء طبيعي وتمام، فالدنيا حلوه. راح ابوي كان في سياره اسمها جيلي قيمتها نازله، فابوي راح يشوفها اشتراها بديت هيك ما استمرش 10 دقائق على طول باعها، لانه قالوا له مش منيحه وتسحب بنزين كثير ومن هذا الكلام. فاجى معاه واحد عنده توك توك قال لي ايش رايك يا ابو احمد تروح تشتري توك توك؟ ابوي قال له تمام. قال له برضه توك توك يعني انت تروح تطيش بدك تجيب اشياء تحطها عليه يعني بكون شيء منيح، يعني بضل معاك وبنزين بوفي بنزين وشيء منيح. ابوي قال له تمام والله. وفعلا راح هو وابويا واشتروا توك توك. وابوي كان عنده شويه مش عارف لسه ما كانش بيعرف يسوقه كثير، فيعني بيقدر يعني يسوق نوعا ما. فساق التوك توك وودع على الدار. ولقيت اخويا الافندي الكبير لقيت اخوي تقريبا قاعد عمره 18 19 20 سنه فلقيت ولا هو لقيت وين جاي عند رصيدي. جاي عند رصيد وانا كنت قاعد عند عمي وسمعت صوت التوك توك. ما كنتش بعرف ولو بنزلت لسه التوك توك عليك على كارتينه يا اخوان. كان شاريه قيمته ب 2000 دولار 3000 دولار زي هيك تقريبا كان شاريه، ولسه الكارتين عليه يعني ما شاء الله يعني كان عزينه. فالمهم يا اخوان ايش صار؟ اللي صار يا اخوان لقيتها بكل بساطه انه اخوي قال بدي اروح. انا كنت دبيت عند دار عمي قلت له لا والله ماني بياك بدي اجي معك عشان اشوف ايش كيف نسوي زي هيك. اخوي ما بعرفش انه اخوي لسه مش متعلم عليه كثير، ما بعرفش توك توك كثير. واحنا لسه طالعين من الشارع رجعنا تقريبا كان الكلام هذا الساعه 11 بالليل. والله احنا كمان ظلمنا الراجل الله يعني يسامحك بالله عليك اذا كنت بشوف الفيديو هذا سامحني. فلقيت يا اخوان ماشيين في شارع دار عمامي تقريبا شارع تقريبا طوله 200 متر 250. واخوي معلم يزر لك على البنزين مره واحده وطيران. هجيت في شارع صلاح الدين اللي هو طريق العام يلي المفترض انه انت تخفف عليه تهود بعدها تلف تشوف سياره من يمين سياره من الشمال في ولا فيش بعدها تمام. هلقيت ولا اخويا معلم ويزر لك بنزين ويعمل هيك نص شارع صلاح الدين. في يا اخوان راجل الله يا رب يعينه ويتلطف فيه والله العظيم صراحه احنا ظلمناه وبعتذر اخو على هذا الشيء. لسه كان جايب سيارتنا على معبر تيكت بقول لسه اول مره العدد لسه ما تحركش، جاب مع المعبر لسه شغلها وماشي في شارع صلاح الدين. اخوي الافندي بسم الله ما شاء الله وهو ماشي شارع صلاح الدين على الشارع اجت سياره والظاهر معلم قدح السياره ولف هيك. السياره ضلتها مسرعه وشحطت بريك ووقفت عند الدار منيح وخبطت الراجل الحادث. وانا معلم ما بنعرف حاجه الا ولا احنا توك توك طايرين فوق في السما وقاعدين في الارض. هل لقيت انا مغمى عليه تقريبا مش شايف ولا حاجه ولا فاهم حاجه ولا بعرف حاجه. الناس كلها قاعدين يجروا عمام اكيد سمعوا صوت هذا وكل الناس قاعده تجري. صريحك والله الا ما يكون في حاجه صارت للاولاد.
انا ما صحتش على حالي الا قاعدين بيجروا بيحكوا يعملوا اولاد اللي طاروا. طب وين اولاد؟ مش معروف وين. من رحمه ربنا عز وجل فينا انا واخويا انه التوك توك اللي بتعرفوا له قفص وراني، تمام؟ كنا التوك توك طايح علينا طيح، يعني احنا جوا القفص والقفص طايح علينا طيح، يعني مش جاي ولا واحد. لو القفص هو طاح على رقبه واحد فينا، على صدر واحد فينا، عيد واحد فينا اللي قطعها. فهذه رحمه ربنا فينا ان الحمد لله رب العالمين ضلينا تحت. اكيد احنا مغمى علينا مش فاهمين ولا حاجه ولا حاجه، مش ذاكر ايش ساعتها ايش صار، لكن ما عرفت الا لما شالوا القفص هذا ولقونا تحتيه، وكانوا فاكرين انه احنا يعني وضعنا كلمه اساوي. فقال صح فينا. أنا الحمد لله يمكن بس مغمى علي. اخويا كان ماخذ اصابات شويه صعبه، يعني مش انه اصابات خطيره لا، بس يعني شويه صعبه، يعني في جروح في غرز في اشياء زي هيك، لانه هو كان السواق يعني كيف يحكي عن اخويا يعني شكرا له يعني. فلقيت انا يعني صحصحت لقيت نعيط واحكي الله يلعن ابوه هو السبب. والله العظيم يا اخوي من جد عقلي اليوم بتذكرها وانا واقف شارع صلاح الدين بقول الله يلعن ابوه هو السبب، ابن الكلب الله يلعن والده. والله يا خلي ما خليت اخوان له ولا لعنه ولا مسبه ولا حاجه، بانه احنا غلطانين. احنا غلطانين، لا هو كمان غلطان، وكمان احنا اصلا اخوان ما عندناش رخص. فالمهم ضلينا عن ابوه. هو انا قلت له عن ابوه، قلت وين السواق؟ بقول فطلع بقول انا السواق. انا كنت حرجت يعني قاعد اعيط وعامل حال انه انا ابصر ايش مصاب. كمان من صغري كنت برضه كنت شوي عندي شويه خبث، يعني كان لازم اتظاهر انه انا معي حق وهذاك هو الغلطان يعني. وهو السبب ابصر ايش من هذا الكلام. اجت الشرطه، فاجى خالي واجوا قرايبي واجت الشرطه وراحوا. فاول شيء لقوا سرعه السواق 120 كيلومتر بالساعه، فهو شارع صلاح الدين لازم بس 80 او 60. فكان غلط منا ومنه، والحمد لله ربنا حليناه ودي واعطيناه 1000 شيك حق السياره، حق باب السياره. باب السياره كله تفجم، لسه جايبها من على المعبر تكت بقول لكم. والحمد لله ربنا احنا توك توك كان تفجم كلياته، لسه اول ركبه كان بالتكت تبعه. ابوي قال الله يخلف عليك يا اولاد باع توك توك كلياته. فبعد تقريبا مده رحنا على غزه الاخ يونس، لقينا السواق نفسه الجيب تاعه يا حرام الاشتراك حط عليه ستاره، مش يعني هو دفعنا 1000 شيكل، لكن لقينا حط على الجيب ستاره وعلى الباب ستاره ومش عامل الباب. فالحمد لله احنا رحنا مستشفى ناصر، ويوميتها في المستشفى كانت اول مره اركب سياره اسعاف. خف عقلي يا اخوان، اقسم بالله لما اجت الاسعافات وركبت سياره اسعاف خف عقلي. اول شيء خفت وارتعبت رعب بشكل مش طبيعي. والسياره مسح طبعا ايمتها قبل الحرب كشف طبات شفر يا معلم شارع صلاح الدين، ومين اتذكر يقف قدامي سياره اسعاف. وسيارة الاسعاف شفر هيك واني مني تعبان ومش قادر وحس حدايخ، والاسعاف عشان مسرعه خلتني هيك هيك ادور. والحمد لله ربنا وصلنا وطمن على عائلتنا وفحصونا فحوصات كامله طلع ما فيش عندنا حاجه والحمد لله رب العالمين. انا هيني بخير وصحه وسعاده قدامكم. فهذا اللي صار يا اخوان معانا، وهذا كان فيديو اليوم. بعرف هذا الفيديو كان بس نظام قصه، فهذا كان فيديو اليوم يا اخوان، فيديو لذيذ ظريف زيكم. واتمنى يا اخوان اذا كان الفيديو عجبكم نال اعجابكم احكوا لي ايش رايكم بالفيديو بالتعليقات، وكان برمي كثير وحسيت ان انا بخرط ولا لا. والله يا اخوان ما خرطت عليكم ولا بحاجه، كان كلام كله رسمي. فهذا كان فيديو اليوم، لايك اشتراك تعليق لذيذ ظريف زيكم، واعمل المشاركه واللايك واعملوا تعليقات كثيره واشتركوا القناه وفعلوا زر الجرس ودعموني دعم مادي عن طريق كل منصات التواصل الاجتماعي. هي حساب الواتساب ايوه الواتساب بالوصف وهي على الشاشه بتقدروا تدعموني عليه مباشره وتواصلوا معايا اللي حابب يدعمني اي دعم مادي وكثير والله يا اخوان بتفيدوني خاصه بالاوقات الصعبه هذه. وهذا كان فيديو اليوم. خوارزميات اليوتيوب بقول لك لازم تحضر الفيديو هذا، لانه الفيديو هذا متابع للفيديو الجاي اللي موجود هنا، متابع نفس الفيديو هذا. فبحكي لكم كل معناه اللي صارت معنا امبارح وإشي كان رعب، فنصيحة نشاهدوه مشان خاطر انه برضه القناه ترتفع بالزياده. فانتوا تضغطوا عليه شاهدوه مش حتندموا حاجه، واكتبوا رايكم في التعليقات. سلام عليكم.